أرأست زينا أمريكا بسنكي زادتا قيح بحري كابزلوا سقات تبقيسا قبل علي إرترا زنبرتو قلق قراتات نملعال تدالو لا إثيوبيا منقست قبسي ناب قيح بحري نخيبت حن مخبابن معن قافني زعر ألو كتبل كسيسا لعل مرح إيران اتزبلت أقا إيرانيم أبوشت هاقر كترف كمزلوو تأزاز أم حلاليفو أب كونغو بسنكي يتلبادا زلو قطع النقاد أبز خدلو زلو أوان نبرتي حادنا إي ولا محكمي مأخل أندي دوم حادنا يوشتي مأساري سند منغستي أمريكا كم زقالسو اتي بني أمريكا قديات وزاي منيستر نابز تفلالي هاقرات استلا أخا مذكر كم زحبرو زينا إقراتات من كايسو قمتي أبزي حيزنا يوزلنا ورحي قنبت كفتس مدب تتحيزلو كم زلون انت خوناقن اتوقعو مقلسي زوز اللو نتصر علات ايتا تغسان حدا نايت منيستر قال قبالي بزعبا زمدنا ايتران امريكان ابزهابو اوان تاوريتو محدار ترامب او قرنا افريكا سلامن بلصقنا نمسقا مسرح كم زلون مس حزبن منغستن ايرتران زلو زمدنا نمتنخار دما يصبا إلالو غازيتا ذا وول ستريت جورنال كم زحبرتو اتي ناي بريزيدنت دونالد ترامب ناي عربن افريكان قدات مماخرتي زخونه ماساد بلوس ابز حلفه عامت موداتا اب كايرو غبسي مس بريزيدنت إسياس أفوركي بمستر تراخيبو نيرو اتينا مستر ركب دما نتيني أمريكا أقالاتات نمفكاسن زمدنهات كلتين هاقرات داقماين مسقانن زعالو مزاهات نمجمارن ستاقابر أيو كابتي مس إيران زلو كوناتن سقات وشمت هرمزن حاليفهم حيالو تنتانو نزيني أمريكا حدش سقمتي كم أكال اتي أب أيح بحري زلو نحيل ميزان داقماي نمقوز أرز قبر زعري جيرو ميرئيوو إثيوبيا منغست قبسي ناب قيح بحري نخيتبصحن مخبابن عنقفات مفتارن يسعر ألو كتبل زخصات كون كلا نا إثيوبيا منسترات قديات وصي قال قبالي لومي أبزهابو مغلطي هاغرو بسلاماون زلاقن منغدي ناي بحر موصي نمركب بتغات سرحات تخت قصل مخانا افليتو انتخونه گن از كس ازي بمسارتاوي مرمرا كركلو زچبت ايكونن زبلت تنتاني ابتي زوا زركب زخون يخون هاغر ني إثيوبيا نغداو ناي بحر مأتوي كالكيلوا أي فلتن زبالة تنتاني إثيوبيا درو بجبتي أبلا نقداوي منقصعاتها تكايد الله جحرينا تنت إرتراون كي ترفا أبتي لمود ناي نقداوي سممعات ناي إرترا ودبات حاويسو كالوت زباويان ودبات كتكم عدلات نيروا أيو إثيوبيا زقودلا نجار أنت هاليو مأتوي بحري أيكونن زبالة إتهاجر كتفضلوا تفتن زلا سقطجن كاب مأتوي حليفو زخدة كهل نجار لعلاونة مسقامي كبل أتتنتاني حبيرو يخون دا أمبر أتينا إثيوبيا منيسر قديات وزايق على قبالي لومي أبزهابو غازيتا ومغلسي كم استزاربو إثيوبيا كاب بحري استعصوت هاجر كوينا كتسالي مسنح فصيمو تقبلنا يبولن كبل أسميرلو بتوسخي حادنا إثيوبيا مع خنزينا جبسي زباوي صلوان معقابن سودان كاب تحت قصر كايرو نخيتوت نمكل خالن كتبل نتي اب سودان زكاير زلو كونات نمنوح تحجز الله كبل كسيسو اتي صبصاب كم زحبرو جبسي بوقعي نحادنتن رقاسن سودان كم تدقف كتريكو انت فتنت بدحري مغارجا گن نتي ناي مكفال اجنداتات بمدقاف نزي خونات قصاي نخون بزي قطታ መንገዲ እጃማ ተበርክተ አላ ከብል ሐቢሩ በተወሰኺ እትጸብጻብ ንግብጺ ናይ ትግጭት ሰብአዊ ሳዕቤናት ልዑል ምዝንባል ህዝቢ ምፍሳስ ስደተኛታትን መከራ ሚሊዮናት ሱዳናውያንን አቡሽጥን ወጻን ሀገር ሞራላዊ ሐላፍነት ከመተሰከም ከሲስዋ አሎ በተዛማዲ ዜና RSF አብ ሱዳን ሰሜን ኩርድፋን አብዘርከብ ራሂድ አልኑባስ ተባለ ከባቢ ብናይ ሱዳን ዕጥቃት ኃይልታት ይመሐደር አብልዕል ዝነበረ አብ ቱርኪ ዝተሰርሐ HISARA زعينتو تنقساسي ناي صراي مسائل مكالخل سرعات ناي درون متقعتي كفصمو انكلو ناي رويال جيت تكال زخونت بوينغ 773 700 بحتاويت اوروبلان كاب ابو دابي كاب زركب علم لخو معرفو اوروبلان زاقيد تبقيسا ناب اديس ابا زركب علم لخو معرفو اوروبلان بولي براغيرا الله مستي نايكونا السلام زتا اساسيرو امريكا كاب زغروبتم قندي طلبات حدا بمقداف لعل مرحي إيران اتي اتهاجر زدالوتو ناب نيكولراوي أزوار استزقع زبلتزق يورانيم ناب وطي هاجر كسدد كم زيبلو صنع ممرحي كم زهابت كلتا لعلوتنا إيران منجتات حبيروم ازي ناي آياتولا مشتاب خاميني حدش تأزاز نتي بأمريكان إسرائيلن مس إيران زكاير زلو خنات نبقع زقبر زلو سعرتات زيادة كخبدن أمريكا كحرغن زخئل يتاباهيلو
ፕሬዝዳንት ዶናልድ ትራምፕ በወገኑ ከም ዝበሎ አሜሪካ ኣብ መወዳእታ ነቲ ኢራን ኣኪባቶ ዘላ ኣዝዩ ዝበልጸገ ዩራኒየም ክትሕዞ ምዃና ገሊጹ ኣሎ። ዋሽንግተን እዚ ዩራኒየም እዚ ናይ ኒኩለር ኣጽዋር ተባሂሉ ዝተዳለወ እዩ ክትብል ከላ ቴህራን ግን ንሰላማዊ ዕላማታት ጥራይ ዝዓለመ ምዃኑ ትምጉት። ይኹን ደኣምበር ሓደ ምንጪ ከም ዝሓበሮ ኢራን ነቲ ዘለዋ ዓቕሚ ዩራኒየም ኣብ ትሕቲ ቁጽጽር ኣህጉራዊ ትካል ኣቶሚክ ሓይሊ ክትቅጥኖ ፍቓደኛ ምዃና ኣመልኪታ ኣላ። ኣብ ምብራቃዊ ኮንጎ ኣብ እትርከብ ሓንቲ ማእኸል ናይቲ ፌስቲቫል ዝኾነት ከተማ ነበርቲ ናይ ሓደ ህቦብ ከባቢያዊ ሰብሬሳ ንምውሳድ ድሕሪ ምኽልካሎም ኣብ ልዕሊ ሓደ ናይ ኢቦላ መሐከሚ ማእኸል ሓዊ ከም ዘንደዱ ናይ ዓይኒ መስኻኽርን ላዕለዋይ በዓል ስልጣን ፖሊስን ሓቢሮም ኣለዉ። እዚ ዝኸውን ዘሎ ሓኻይም ንምቁጽጻር ኣብ ዝቃለሰሉ ዘለዉ ናይ ጥዕና ቅልውላውን ፍርሕን ቁጣዕን ህዝብን እናወሰኸ ኣብ ዝኸለሉ ዘሎ እዋን እዩ። እዚ ኣብ ራምፓራ ዝተፈጸመ ናይ መጥቃዕቲ ባርዕ ሓዊ ቶም ናይ ጥዕና ሰራሕተኛታት ነዚ ሳሕቲ ዝረአ ናይ ኢቦላ ቫይረስ ንምዕጋት ኣብ ዝጥቀሙሎም ጽኑዓት ስጉምትታት ምስቲ ከም ናይ ቀብሪ ስነ ስርዓት ዝኣመሰሉ ናይቲ ከባቢ ልምድታት ብኸመይ ክጋጨው ከም ዝኽእሉ ዘርኢ እዩ። ስለዚ ድማ ተጠርጠርቲ ግዳያት ናይ ምቕባር ሓደገኛ ስራሕ ብሰበስልጣን ክመሓደር ከሎ እዚ ስጉምቲ እዚ መብዛሕትኡ እዋን ካብ ስድራቤታትን ኣዕርኽነቶም ጉዳያት ተቃውሞ የጋጥመሎ። ንሳኹም ዝነበርኩ ሓብኩም ጋዜጠኛ ኣዶልስየ ሰሰናይ ንዓኹም።